دراري زوينين، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم جبت لكم عده ملابس ديال فصل الشتاء، غادي نقتسمها معكم وغادي نستعرضها عليكم وكنتمنى تعجبكم. الدراري ديال اليوتيوب غبرت عليكم بزاف، ولكن من اليوم فصاعدا ان شاء الله ما غاديش نبقى نغبر عليكم وغادي نبقى نجيب لكم دائما الجديد. دراري ديال الفيسبوك تبارك الله عليكم، نتوما كتدعموني وكيعجبوني التعاليق ديالكم. انستغرام ديالي اصدقائي هو هذا اللي كاين لتحت، الا بغيتو تتابعوني مرحبا بكم. دائما كنرفع عليه صور وعده فيديوهات قصيره ديال تنسيق الملابس واختيار الالوان اللي غادي تستافدوا منها بواحد الدرجه ما تصوروش. نبداو الفيديو ديالنا اصدقائي باول لبسه ديال فصل الشتاء اللي تمنيت انا جميع الشباب تكون عندهم في الخزانه ديالهم ولا تكون عندهم في الماريو ديالهم، خاصهم يشريوها ويتوفروا عليها، لانها كتعطيهم واحد الاناقه وواحد الوسامه وواحد الجمال. هنايا خاصك تلبسها غير مع قميجه من التحت، ولا تلبسها مع واحد البودي كيف ما كان اللون ديالو، والسروال كذلك بامكانك تلبس نتايا السروال اللي بغيتي، تلبسها مع البوت، تلبسها مع السبرديله، سنيكرز، اي حاجه من هذا الشيء اللي قلت لكم غادي تجي معكم. بزاف ديال الشباب غادي يقولوا لي شحال الثمن ديالها. الثمن ديالها اصدقائي مرتفع بعض الشيء، دايره 59 ديال الاورو، تقريبا واحد 12000 ريال مغربيه، غاليه واحد شويه، ولكن اللون ديالها والاناقه ديالها تستاهل هذا الثمن. وندوزو دابا الحاجه رقم جوج اللي خاصها تكون حتى هي دائما في الخزانه ديالك، التريكو ديال الصوف. انا اختاريت هذا اللون، ما بغيتش نشري اللون الابيض ولا اللون الاسود. اللون الاسود واللون الابيض كيلبسوه بزاف ديال الدراري، انا اختاريت هذا اللون هذا لانه واحد اللون ما كيلبسوش بزاف، داكشي علاش انا كنبغي نمشي دائما نلبس واحد الملابس اللي تثير الانتباه ونختار الستايل ديالي. حتى نتايا الا كنتي كتلبس الملابس ديالك وكتختار الستايل ديالك، كنتمنى تهبط لتحت وخلي واحد التعليق باش الدراري يستافدوا منك، وقولوا لينا نتوما شنو هو الستايل اللي تعجبكم اصدقائي. والحاجه رقم 3 اللي خاصك توفر عليها في الخزانه ديالك هي القميجه اللي كيكونوا عندها الخطوط. كيف ما كتشوفوا اصدقائي هذه القميجه، هذا النوع من هذه القميجه هذا بامكانك تلبسوه في الصيف وحتى فصل الشتاء، واخا عندها لكم غادي تطوي ليها لي مونش، غادي تطوي ليها الاكمام ديالها وتستغلها وتلبسها في فصل الصيف. هنايا تقدر تلبس هذه حتى مع البوت، غير تلبسها مع عاوتاني مع الجاكيطه ديال الكوير، الجاكيطه ديال الدان، انت لك الاختيار، غير تحاول تناسق الالوان. دائما كنقول لكم انستغرام ديالي كيف ما كتشوفوا دائما كنحاول نناسق لكم انا الالوان واختار لكم الالوان المناسبه اللي غادي تمشى معكم وغادي تجي معكم. كيف ما كتشوفوا هنا تلبسها مع سروال ديال الثوب ولا تلبسها مع سروال ديال الجين، لك الاختيار، نتايا البسها مع ما بغيتي، غير يكون واحد التناسق زوين اللي يعجب بزاف ديال الناس. ندوزو دابا الحاجه رقم 3 ولا البياسه رقم 3 اللي خاصها تكون عندك وتوفر عليها هي الكابيتشو. انا اختاريت الكابيتشو في النوع من هذا النوع هذا في اللون الاسود والابيض كذلك زوين. الكابيتشو اصدقائي بلا ما يكون فيه بزاف ديال الكتابه من هنا، لانه ما غاديش يتمشى لك مع بزاف ديال الحوايج. هنا الكابيتشو تقدر تلبسو حتى مع لافيست، بعض المرات كيلبسوه الدراري مع لافيست، انا ما تعجبنيش نلبسو مع لافيست. تقدر تلبسو مع ديال الكوير، تلبسو مع الجاكيطه ديال الجين، تقدر تلبسو حتى مع المونطو ديال الكاشمير، كيعطي واحد الاناقه وواحد الجمال. الفئه العمريه هنايا من 15 عام 16 عام الى ما فوق، كل واحد من حقه يشري هذه الملابس ويلبسها على حساب الذوق ديالو واللون اللي بغاه هو. ندوزو دابا للحاجه رقم 5 اللي خاص اي شاب انيق السن ديالو من 15 سنه الى ما فوق، اللي خصو يتوفر عليها ضروري، ما خصها تكون عندك في الخزانه ديالك. هذا النوع هذا اصدقائي ديال السراول الجوغر كيجي مع بزاف ديال الاشياء. هنايا لك الاختيار، كاين بزاف ديال الالوان، خضار، ازرق، ابيض، الكحل، اسود، نتايا اختار ما بغيتي. هما اللي محتلين طوندونس وكيلبسوهم بزاف ديال الدراري في اوروبا، هنا مطليين بزاف، ولكن كيختلف، كاين ديال الكاشمير، كاين ديال الكوير، كاين ديال الثوب. هذا الثمن ديالو اصدقائي كنظن بان الثمن ديالو 39 40 ديال الاورو، وشريته من زارا. كنبغي نستعرضو عليكم انايا من هنا بالنسبه للشباب
اللي باغيين يشريو راه حاط التصويره كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للدراري اللي عزيز عليهم لا كلاس والستايل ديال الشارع، جبت لكم واحد الكوستيم اصدقائي كيتمشى حتى هو مع كل شيء كيف ما كتشوفوا. هاد الكوستيم هادو اصدقائي ديال اش ام، الثمن ديال لافيست بوحديتها داير 59 60 ديال الاورو، 12000 ريال. والسروال حتى هو كيف ما كتشوفوا هنايا داير 29 قول 30 ديال الاورو، 300 درهم مغربيه. هنايا تلبسوا مع السبرديله، تلبسوا مع البوت، تلبسوا مع شما بغيتي. هم من الفوق بالنسبه للجاكيطات تلبسوا مع كل مونطي، تلبسوا مع بودي، اي حاجه بغيتي تلبسها تجي مع. غير تحاول تناسق الالوان ولا تختار الالوان اللي توالم هاد الستايل هذا وهاد النوع هذا ديال هاد الكوستيمات. انا كيعجبني نلبسو كاسوال كاجل ولا ستايل ديال الشارع مع السبرديله سنيكر في اللون الابيض، كيحمقني وكنلبسو بزاف ولبستو كيف ما شفتو حتى مع البوت. وندوزو دابا الحاجه المهمه اللي خاصك تكون كتوفر عليها في الخزانه ديالك، هي الجاكيطه ديال الكوير. الجاكيطه ديال الكوير اصدقائي اي شاب انيق وسيم وبغى يمثل الاناقه ضروري ما خصها تكون عنده في الخزانه ديالو اللون الاسود. كنوصيكم تشريو اللون الاسود لانه كيتمشى مع جميع الملابس. غير اجي ولبس، غير اجي ولبس. مهم حتى هو خاصك تناسق ما بين الالوان. الا كنتي كتعرف راه فيسبوك ولا انستغرام ديالي اصدقائي كنرفع عليه دائما كيف ما قلت لكم، حيت بزاف ديال الدراري كيسولوني شنو هو انستغرام ديالك. انستغرام ديالي اصدقائي هو هذا اللي خارج لكم من تحت. المهم كيف ما قلت لكم اللون الاسود خاصك ضروري ما تشريه وتوفر عليه في الخزانه ديالك. وهنيئا لك. البنات كيحماقوا على الدراري اللي كيكونوا لابسين الجاكيت ديال الكوير وبتجري. حاجه اخرى مهمه اللي خاصها تكون في الماريو ديالك هي المونطو. المونطو اصدقائي كاينين بزاف ديال الالوان، كاين اللون الاسود، الكري، البيج، المارون. انت خذ اللون اللي بغيتي. اختاريت لكم هذا اللون هذا الكري اصدقائي، كيتمشى مع جميع الملابس. اي شاب انيق ووسيم وبغى يمثل الاناقه ضروري ما خاصو يتوفر ولا خاصو يشري واحد المونطو اللي خصو يعمر الخزانه ديال. المونطو كيعطيك واحد الاناقه اللي ما تصورهاش، واحد الجمال بالنسبه للدراري اللي كيقراو لنا الناس اللي خدامين. ندوزو اصدقائي لحاجه مهمه عرفتوها شنو هي البوت. البوت شي حاجه زوينه بزاف وسيرتو في فصل الشتاء. خاص الدراري اللي ما عمرهم جربوا واللي ما عمرهم ما شراو البوت كنوصيهم وكنقول لهم ضروري ما توفروا. كاينين عده انواع ديال البوت، كاين بزاف. خاص غير الواحد خذ اللون اللي بغيتي. انا كيعجبني ناخذ اللون الاسود ولا اللون المارون. اللون الاسود كيمشي ليا مع كل شيء، وليك نتايا الاختيار. وكنتمنى تهبط لتحت وكتب لي شنو هو اللون اللي كيعجبك. اخر شيء اصدقائي الانيقين ديال الفصل الشتاء غادي يكون من لي زاكسيسوار كنتمنى تشريوه توفروا عليه، هو البارفان. انت اختار البارفان اللي بغيتي. كاينين بزاف ديال لي بارفان ديال فصل الشتاء. البارفان كتعطيك واحد الاناقه وكتميزك، وفين ما مشيتي كتخلي البصمه ديالك والاصدقاء ديالك وحتى التيتيز حتى هو يستعجب مع داك البارفان اللي كاين باعت منك. بلا ما نوصيكم اصدقائي غادي ندير لكم بارفانات زوينين ورخيصين ديال فصل الشتاء. بلا ما نوصيك الى عجبك الفيديو ما تنساش تهبط لتحت، دير واحد لايك وبارطاجيه مع الاصدقاء ديالك باش العائله ديالنا تكبر. ونتلاقاو في انستغرام. بالنسبه للدراري اللي عندهم شي سؤال راه كنجاوب بزاف ديال التعاليق، وسمحوا لي بالنسبه للناس اللي ما جاوبتهمش راه ضروري ما كنجاوب على حساب الوقت العمل والمسائل الاخرى. اصدقائي نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.